السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في فيديو جديد. الفيديو ده مختلف جدا من نوعه، قضية شغلت بال ناس كتيرة جدا، وكمان كتير جدا من أصدقائي المتابعين راسلوني علشان أقدم تحليل شخصية للفنان أو المطرب سعد المجرد. ولكن الحقيقة إن في قضية بتشغل بال الرأي العام بشكل كبير جدا، وهي أزمته الأخيرة مع الفتاة الفرنسية اللي بالفعل قد حصل نوع من أنواع التعدي عليها أو الاغتصاب في أحد الفنادق الشهيرة طبعا في فرنسا. وبالفعل مثلا سعد المجرد امام القضاء الفرنسي، وهو بالفعل خد بالك ان سعد المجرد يحمل الجنسيه المغربيه، ولكن بالفعل مثل امام القضاء الفرنسي في هذه القضيه. ده في طبعا كان في عام 2016 تقريبا، من فتره كبيره، ولكن بالفعل القضيه استمرت اكثر من 7 سنوات. وسعد المجرد الحقيقه كان اخذ حكم 3 سنين بعدم ممارسته اي نوع من انواع الغناء او الطرب، الى ان سمح له القاضي بعد ذلك ان هو يمارس اي نوع من انواع الانشطه الخاصه بالفيديو كليب على اليوتيوب. وده طبعا عشان يكسب مبالغ يقدر يعيش من خلالها وما شابه. سعد المجرد صاحب الاغنيه الاشهر على الاطلاق انت معلم. فهل بالفعل هنعرف في الفيديو ده هل سعد المجرد فعلا معلم ولا اي كلام؟ وده من خلال تحليل النفسي من خلال علم الفراسه ولغه الجسد. ولو انت اول مره بتشوفني او بتسمع عن العلم ده، فهو علم قراءة الوجوه، من خلال الملامح الظاهرية لأي شخص أيا كان هو مين أقدر أقول لك أدق تفاصيل شخصيته، وكمان أقدر أقول لك أهم أسراره اللي هو بيتعمد إن هو يخفيها أو يخبيها عن جمهوره أو عن متابعينه. ولكن قبل ما نبدأ الفيديو مهم قوي إنك تنزل تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل الإشعارات الخاصة بالفيديوز من النوع ده. أنا إيهاب الغرباوي، أخصائي التحليل النفسي من خلال علم الفراسة. يلا نبدأ الفيديو. أصدقائي، نكون انتقلنا طبعا لشاشة اللابتوب. طيب أنا هنا جايب صورتين لسعد المجرد. في صورة مباشرة اللي هي الصورة اللي على الشمال دلوقتي دي، وفي صورة بالجنب اللي هي الصورة اللي على اليمين. طيب خليني هنا أقول لك ده لسببين. السبب الأول إن شكل الوجه وإطار الوجه هنا بيكون مختلف شوية عن شكل وإطار الوجه، وكمان شكل الملامح هتلاقيها إلى حد ما بتختلف شوية في الصورة اللي في اليمين. طيب ده اقصد بيه ايه؟ اقصد خد بالك ان هنا هتلاحظ ان شكل الجبهة شوية واخد شكل الجبهة المربع. طيب هنا هتاخد بالك شوية ان شكل الجبهة واخد الشكل الطويل شوية. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان سعد المجرد من الصورة اللي على الشمال دلوقتي، الصورة اللي عليها الماوس، بنقول شكل الجبهة المربع ده بيقول ان ده شخص بيميل الى التجديد والتغيير والتطوير باستمرار. كمان شخص بيسعى ان هو يشوف كل حاجة بنظرة مختلفة. كمان شخص بيلفت انتباهه اي حاجة جديدة من نوعها او اي حاجة مختلفة من نوعها بتلفت انتباهه كويس جدا. كمان ايه؟ كمان الشخص اللي زي كده بيكره ويمل وينزعج من الروتين بشكل كبير جدا. كمان إيه اللي بيضايقه؟ انه يشوف الحاجة نمطية او ان يعمل حاجة نمطية. بص، كل ده منين؟ من الجبهة الايه؟ من الجبهة المربعة. طيب هناخد بالنا كمان ان الحاجب عند سعد المجرد هنا من نوع الحاجب الى حد ما مستقيم، ولكن خد بالك فيه برضو حاجة مهمة جدا، ان طرف الحاجب بيميل الى الاسفل وغير مكتمل. يعني ايه غير مكتمل؟ يعني يا صديقي الحاجب عند سعد المجرد مش من الحاجب المكتمل قوي او اللي واخد شكل الدوران قوي. طب ده معناه ايه؟ الاول الحاجب المستقيم بيقول ايه؟ الحاجب المستقيم بيقول ان الشخص ده من الشخصيات اللي بتسعى بشكل كبير جدا الى الخروج من الازمات النفسية عن طريق التفاعل مع الطبيعة بشكل كبير. طيب يعني ايه؟ يعني الشخص زي كده عادة بيكون في ركن هادي كده هو بيلجأ له، بيكون في مكان هو بيستمد منه طاقته الإيجابية، أو مكان معين هو بيتخلص فيه من طاقته السلبية أو بيجدد فيه طاقته. فدي واحدة. الحاجة التانية كمان خد بالك إن سعد المجرد الحاجب الغير مكتمل ده بيقول لك ان معظم علاقاته لا تكتمل، علاقاته العاطفيه لا تكتمل بشكل كبير جدا. طيب خد بالك كمان ان شايف المسافه اللي في النص ما بين الحاجبين دول، المسافه دي الشعر فيها ضعيف شويه. طب ده معناه ايه؟ ده معناه كمان انه ما بيحبش المشاكل. الشخص زي كده بيحاول يهرب من المشاكل بشكل كبير جدا. طيب كمان هناخد بالنا ان العيون عند سعد المجرد من نوع العيون
يعني اللي فيها لمعة. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان الشخص ده شخص جذاب بطبعه، شخص بيمتلك كاريزما عالية جدا. كمان الشخص اللي زي كده خد بالك بالمناسبة، لو دخل مكان وخرج منه من غير ما يتكلم او يصدر اي فعل، تلاقي الناس خدت بالها منه وتلاقي الناس التفتت اليه. طيب ده ليه؟ ده لان هو عنده جاذبية وكاريزما عالية جدا. طب هناخد بالنا كمان ان في مسافة ما بين الحاجب والعين او رمش العين. المسافة دي هنا مسافة يمكن تكون مش كبيرة ولكن هي واضحة. طيب ده معناه ايه؟ ده معناه ان هو شخص مباشر، وشخص كمان بيدخل في التفاصيل بشكل مباشر، ينزعج بنسبة كبيرة جدا من الإطالة في الشرح ومن الإطالة في التوصيف أو الوصف للأشياء. هو عنده قدرة استنتاجية عالية جدا، يقدر يعرف أنت عاوز تقول إيه من أقل الكلمات. طيب خد بالك كمان في حاجة مهمة جدا. اعتقد بشكل كبير ان العيون عند سعد المجرد ليست على مستوى واحد، اعتقد ذلك. وده ده يقول لك ايه؟ ده يقول لك اذا كان هذا الملمح موجود، خد بالك. فده يقول لك ان الشخص ده من الشخصيات المودية. يعني ايه شخص مودي؟ يعني شخص متقلب المزاج، احيانا يكون في حالات سعادة، احيانا يكون في حالات غضب، احيانا يكون في حالات استياء، ايا كان ايه الموضوع. طيب خد بالك احنا كنا عاملين شورت فيديو يعني لسه من كام يوم كده بنتكلم فيه عن العيون الملونه. لو انت لاحظت هتلاقي ان سعد المجرد من صاحب العيون البنيه. طب احنا قلنا في الفيديو الخاص بالعيون الملونه ايه؟ قلنا ان صاحب العيون الملونه احيانا بيكون من الشخصيات اللي يعني الطرف الاخر بيجد صعوبه شويه في التعامل معاه او ما بيرتاحلوش. طيب خد بالك انا لسه قايل لك ان العيون هنا فيها لمعه. طيب اللمعه دي بقى تنفي الصفه او السمه دي. خد بالك بقى، يعني اللمعه اللي موجوده في العين دي تقول لك ان الشخص ده عنده جاذبيه عاليه، وهو في حاله عدم ارتياح الناس اليه لانه يمتلك عيون ملونه. فلكن سعد المجرد يكسر القاعده دي بالعيون الملونه لان فيها ايه؟ فيها لمعه. طيب حاجه كمان هناخد بالنا ان مسافه الانف هنا مش طويله قوي. طب ده يقول لك ايه؟ ده يقول لك والله ان هو شخص قنوع الى حد ما. يعني ايه؟ يعني راجل عامل كليب، عامل فيديو، عامل اغنيه جديده، عامل حاجه مشروع جديد، مش يعني ما عندوش الموضوع ده بكثره. زي مثلا تامر حسني كده، تلاقي تامر حسني كل في فتره كده كليب، اعلان، برنامج، مش عارف، مسلسل، على فيلم، على هو متجدد وطموح للغايه. انما سعد المجرد لا، مش من النوع ده. هو ممكن يعمل عمل كويس وينجح فيه كويس جدا، ويفضل يعني ايه عايش على اثر هذا العمل شويه لحد ما يلاقي حاجه من وجهه نظره هو احسن بكتير. طيب كمان هناخد بالنا ان طرف الانف هنا، خد بالك ناس تقول لك طرف الانف عند سعد المجرد من نوع طرف الانف المدبب او المحدب. اقول لك لا، خد بالك طرف الانف عند سعد المجرد هنا مش من النوع ده قوي. طب ده يقول لك ايه؟ ده يقول لك انه احيانا ممكن يكون شخص ساذج. ايه يعني ايه شخص ساذج؟ وايه الفرق ما بين الساذج والشخص الشفاف؟ فرق كبير جدا طبعا. الشخص الساذج هو الشخص الذي يمكن استغلاله اكثر من مره. يعني انا ممكن اطلب منك حاجه وتعملها، لو انت مش عاوز تعملها برضه هتعملها عشان ما تزعلنيش، المره الجايه برضه هتعملها عشان ما تزعلنيش، فبالتالي انت شخص ايه؟ ساذج. طب الشخص الشفاف، الشخص الشفاف ده اللي هو بيتعامل بشفافيه بوضوح. ففي فرق كبير جدا، وان شاء الله هعمل لكم فيديو هتكلم عن الصفتين دول بالتحديد وازاي نعرفهم من ملامح الوجه. طيب هنلاحظ كمان هنا ان خد بالك في مسافه صغيره جدا ما بين طرف الانف وما بين شفه الشفه الاولى سعد المجرد. طب المسافه دي كل ما تكون صغيره، فقلنا ان الشخص ده بيكون شخص حساس جدا، شخص بيهتم بمظهره الخارجي جدا، شخص كمان لا يقبل النقد بشكل كبير. لو انت نقدت هذا الشخص ممكن يقول لك اه تمام عادي ومفيش مشكله، بس من جواه بيغلي، بيتضايق جدا وبينزعج جدا من النقد. كمان شخص من الشخصيات اللي بيحب دايما الناس تمدحه والناس تثني عليه وتقول له انت كويس وانت جميل، وهو بيحب الحاجات دي قوي. طب هتقول لي يا فندم ده هنا خد بالك كده في خطين بجانب الانف، الخطين دول معناهم ايه؟ هقول لك معناهم ان الشخص ده لديه كاريزما وقدرة عالية على استخدام وتوظيف لغة الجسد زي ما احنا عارفين. وخد بالك ان هنا الخطين دول باينين عشان هو بيبتسم، ولكن هو في حالة عدم الابتسام لو الخطين دول مش باينين فننفي السمة تماما. طيب الشفة العليا عند سعد المجرد من نوع الشفة يعني انا شايف ان هي من النوع البسيط او من النوع اللي هو النحيف. وده يقول لك ان هو شخص لا يجيد الكلام او التعبير عن ارائه او افكاره
فبيحاول بنسبه كبيره ان هو يستخدم لغه الجسد او توظيف الكلمات بشكل مناسب. كمان بينزعج طبعا جدا من الكلام الكثير او الكلام اللي هو يعني بيطول شرحه لشيء، وده احنا قلنا ليه، لان هو عنده قدره استنتاجيه عاليه طبعا، وتوقع ماذا تريد ان تقول. طب خد بالك كمان ان الاسنان عند سعد المجرد من النوع اللي داخل لجوه، ده يقول لك ان هو شخص كتوم جدا. شخص زي كده انت ممكن تحكي له حاجات صدقني مش هتخرج بره تماما. وخد بالك كمان ان هو غالبا عنده اسرار هتموت معاه بنسبه كبيره. شفه السفلى اعتقد ان هي ممتلئه الى حد ما، وده يقول لك ان هو كمان شخص كريم وشخص عطاء وشخص نصوح بطبعه. شخص زي كده لو لقى واحد في الشارع معاه مشكله ممكن يركن عربيته ويديله النصيحه اللازمه او النصيحه المطلوبه. طيب هنلاحظ هنا الفكين عن سعد المجرد مش عراض قوي، ده يقول لك ان ثقته بنفسه حوالي 75%، وبيستمد ثقته بنفسه طبعا من الجمهور. طيب هنلاحظ كمان ان الاذن عن سعد المجرد يعني هي مش داخله او مش جانب الراس قوي، ولكن مش بعيده قوي، فده يقول لك ان هو يجيد الانفاق بشكل كويس، ويعني لا يقلق تجاه المستقبل بشكل كبير، ولكن هو يعني يعمل على تطوير ذاته والحفاظ على ثروته بشكل كبير. طيب هناخد بالنا بقى كمان هنا من الدقن. هنلاحظ ان الدقن عند مجرد الى حد ما من نوع الدقن العريض، فده هيقول لك ان الشخص ده شخص مشاكس بطبعه، ولا يقتنع باي شيء بسهوله، ويحتاج الى مزيد من الاثباتات والى البراهين. طيب ده صديقي كان تحليل سريع كده لشخصيه سعد المجرد، وان شاء الله هعمل لكم برضه فيديو تاني، وهيكون من ضمن سلسله فيديوهات هكلمك فيه بقى عن الاسرار الخفيه قوي اللي احنا كمحللين بنقدر نعرف منها صفات الشخص. يعني ليه اقول لك ان الثقه بالنفس مثلا 75%، ليه اقول لك مثلا ان الكاريزما عنده مثلا نسبه 70%. النسب دي انا بجيبها ازاي كمحلل؟ وبكده يا صديقي العزيز نكون وصلنا لنهاية التحليل النفسي من خلال علم الفراسة للمطرب والفنان سعد المجرد، وكمان هنكون اتكلمنا كده في كل التفاصيل الخاصة بشخصيته. أما بالنسبة لأزمته الأخيرة فأعتقد إن هذا النوع من الأزمات يعني بشخصية سعد المجرد، أعتقد إن هو يعني من الممكن إنه يكون يعني عنده قدرة على التعلم من مثل هذه الأخطاء علشان يعني لا يقع فيها مرة أخرى، وخصوصا إن له جمهور كبير جدا من المغرب العربي الشقيق، اللي انا شخصيا بوجه تحيه وتقدير لكل شعب المغرب العربي الشقيق على دعمه ليا على مستوى الشخصي على يوتيوب، واللي كمان بالفعل بيراسلني، واللي طلب بالفعل ناس كتير منهم تحليل شخصيه المطرب سعد المجرد. وكمان اعتقد ان هو بالفعل يعني مطرب محبوب ومرغوب لدى كتير من رواده يعني من خلال الدول العربيه او دول العالم العربي. فكل التحيه والتقدير للفنان سعد المجرد، وكمان ان انا اكون يعني ما كنتش مبالغ قوي في تحليل شخصيته، واعتقد ان انا يعني حاولت اتحفظ شويه كده على بعض الاسرار. فمهم قوي انك تشترك بالقناه دلوقتي علشان تدعمني، وكمان علشان نقدر ان شاء الله نقدم مزيد من هذا المحتوى. وزي ما احنا عملنا تحليل شخصيه سعد المجرد من خلال تعليقاتكم، يلا دلوقتي انزل اكتب لي تعليق قول لي محتاج تحلل شخصيه مين او اقتراحاتك لتحليل الشخصيه، وان شاء الله هنقدم لك تحليل مناسب وحاجه تليق ان شاء الله بحضراتكم. اشوفكم فيديو جديد. شكرا، ما تنساش السلام عليكم. تابع قناتنا على اليوتيوب وتواصل معنا على انستغرام واتساب.